السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ سالم. اهلا وسهلا بسالم. سالم اريد اسالك سؤال، انت تصوم رمضان؟ أنا زلمة ما أحب أكذب، بس يعني أصوم للعصر هيك، صوم العصافير أروح. يعني صيام نصاني؟ إيه. ليش؟ هيك والله ما أقدر. وتقول لأهلك ان انا صمت يوم كامل إيه. مو؟ أروح أفطر بالدقمة. شنو تفطر؟ حي الله شيء اللي ألقاه قدامي. يلا خير، بس دائما خليك تقدر تصوم يوم كامل، لانه يعني ما يصير، صح ولا لا؟ نشوف. بس توعدني الصيام رمضان هذا تصوم رمضان كلياته وما تقطع. خلاص أوعدك. يعطيك العافيه. الله يعافيك.